مرحبا، ورجعنا لكم. هاي في طريقنا إلى البحر. نملك ماشيين بالباص. بديها نروح وين؟ تل أبيب، أرضنا المحتلة. بس نركب بالباص نرجع لكم. احنا بنتحنا بس يجي الباص والله تصوركم. احمد هاي صاحبك. ايه؟ جد تعال اشتري لك سكوترات. تعال حبيب الله. تيجي نسأل؟ جيب لك واحد زي الرحمن. نسأل كده. روح 1500 شيكل ولا 2000 شيكل. لا مين بيسترجع بيشتري؟ لا تشيح. جيب لك اياه بس تنجح وتجيب معدل عالي بقى. في باليابان كيف السكوترات مش على كهرباء. تقعد تمشي عليه وهو يمشي. حكيت لما شفت النهر؟ ياي بحياتي ما بشوف نهار. هيك شفت نهر مرحبا، كيفكم؟ هي رجعنا لكم من اول وجديد. وهي احنا صرنا مثل ما انتم شايفين. الدنيا ناس. كيف الاجواء؟ وجع والله طقع يا عالم. لازم نحط كمامات ولا بنتخالف. بعدهم بيحلموا بالكورونا. امي مش حكيت. بحكي له انا بس مجيه.
وشكني يا عرس. تمام عاد يا ما حيفوت. نروح تواجد الجوالات. روح تواجد الجوالات. انت اصبع لك ثاني. يلا بو. غطس الولد وين راح؟ هسه بنفوت جوا انا وياك بس لا تصور صور.